سعيد اليوم بوجودي بين أهلي وعزوتي عرب كركوك، أهل النخوة والشجاعة والكرم، أهل العشائر العربية الأصيلة التي نفتخر بها ونفاخر بها الآخرين. هذه المدينة العراقية التي طالما حرصنا على بقائها عراقية خالصة لكل مكونات الشعب العراقي ولكل مكونات أهل كركوك، مدينة التعايش والتآخي والسلام والمحبة.